بسم الله الرحمن الرحيم. بنرحب بكل مشاهدي ومتابعي قناة مواطن مصري، ونسعد دائما بلقائكم. النهارده بإذن الله هنتكلم في الفيديو ده عن الحلقة السادسة من تكنولوجيا المعلومات، ودي هنبتديها بالشبكات النتوركس. طيب لازم الأول نعرف يعني إيه كلمة نتورك أو شبكة. ده بيعرفوها بيقولوا عليها إنها تو اتنين يعني or more computers connected together، جهازين او اكثر مرتبطين ببعضهم. دي كده يبقى اسمها ايه؟ نتورك. طبعا احنا مش بنعمل النتورك دي كده جزافا، لا احنا بنعملها لاسباب. بس احنا ايه هنشوف الاول الايه الشبكات اللي احنا ممكن ننشئها. في اولهم الشبكه المحليه اللي هي اللان، والشبكه المنزليه اللي هي الهان، تمام، والشبكه المحدوده كان، والشبكه واسعه النطاق الوان، والشبكه الاقليميه اللي هي المان. طبعا احنا مش هناخد كل الكلام ده، احنا بس هناخد نوعين من الشبكات، اللي هي الشبكه المحليه اللي هي اللان، والشبكه واسعه النطاق، الشبكه المحليه والشبكه واسعه النطاق. طيب بس الاول قبل ما نخش في الموضوع ده عايزين نعرف ايه هي فوائد الشبكات. يعني النهارده طب انا يعني لما اعمل شبكه هكسب ايه او هستفيد ايه؟ بيقول لي هنا ايه؟ networking benefits and advantages، اللي هي ايه؟ advantages اللي هي فوائد ومزايا الشبكات. اول فايده من فوائد الشبكات اللي هي ايه؟ اللي هي شير انترنت اند ايميل. بس برضو قبل ما ابتدي في الجزئيه ديت لازم يبقى مفهوم ضمن يا جماعه ان النهارده انا ممكن اعمل شبكه داخليه عندي في البيت او في الشركه او في المدرسه بس بدون انترنت، يعني ما يكونش داخل عليها الانترنت. هو ده ينفع يبقى فيه شبكه بالشكل ده؟ طبعا ينفع، بس هتبقى اللي هنا ايه؟ الفايده محدوده. يعني ايه محدوده؟ يعني اللي موجودين على الشبكه دي الاجهزه بس اللي موجوده داخل هذه الشبكه، تمام، في المدرسه كل اللي في المدرسه دول هيبقوا مستفيدين بس من الشبكه دي. لكن لو حب يبقى يجيبوا معلومه مثلا من جامعه في امريكا مثلا او كليه في جامعه في او كليه في السعوديه او لا، لازم هنا في الحاله دي لازم يبقى فيه ايه؟ اتصال عن طريق الايه؟ الانترنت. فاذا النهارده اول فايده من فوائد الشبكات اللي هي ممكن اعمل ايه؟ شير انترنت اند ايميل. اللي هي ايه؟ كلمه شير طبعا هو معلش يعني بعضنا بينطق الكلمه دي يقول لك ايه؟ نشير. هي طبعا سوري يعني طبعا مفيش حاجه اسمها نشير، هي شير دي معناها مشاركه، ودي من اهم فوائد ومزايا الشبكات اللي هي عمليه الشيرنج، المشاركه، تمام. طيب يبقى النهارده اول فايده ان انا ممكن اعمل مشاركه للانترنت والبريد الالكتروني. يعني كل الشبكه اللي داخل المدرسه دي طالما انا مدخل على الشبكه دي شبكه الانترنت او خدمه الانترنت، يبقى انا ممكن جدا استفيد من كل الايه الجامعات والمعاهد واولياء الامور عن طريق الايميل. يعني كل الكلام ده ممكن استفيده عن طريق ان ايه؟ يبقى عندي انترنت داخل المدرسه. زي ما احنا قلنا خلي بالكم ممكن جدا ما يبقاش في انترنت داخل المدرسه ولكن في شبكه داخل المدرسه. طب هعمل ايه بالشبكه اللي داخل المدرسه دي من غير انترنت؟ لا، بمنتهى البساطه يعني اول حاجه اللي هي الكنترول. لما اجي اعمل النتيجه بتاعت الطلبه انا كده مش محتاج انترنت، انا كده محتاج بقى برامج مثلا زي الاكسل اقدر، هنبقى نشوف بعد كده باذن الله في الاكسل ان انا ممكن جدا اعمل الكلام ده وبدون ايه؟ انترنت. طيب ايه تاني من ضمن الفوائد؟ مشاركه المكونات الماديه. يعني ايه؟ يعني نخلي بالنا يا جماعه ان احنا النهارده ممكن جدا مش كل كمبيوتر في المدرسه دي، يعني هنفترض دلوقتي ان الشبكه بتاعتنا دي موجوده فين؟ في داخل مدرسه او شركه او بنك وات ايفر. يعني هو النهارده كل جهاز قاعد عليه موظف او مدرس او هيبقى جنب منه برينتر؟ لا مش لازم. ممكن جدا يبقى في برينتر مثلا في اداره المشتريات، كل بتوع اداره المشتريات دول يطبعوا عليه، ممكن برينتر او اتنين
على حسب طبعا عدد الموظفين اللي موجودين. لكن هنا يبقى اذا هنا مشاركه برضو الهاردوير او المكونات الماديه. طب في سكانر، ممكن جدا اكتر من جهاز يستخدم السكانر ده. يبقى نخلي بالنا كلمه مشاركه المكونات الماديه دي اللي هي الشير هاردوير، بقدر اعمل بيها مشاركه في في الاذر ديفايسز او المكونات الاخرى للشبكه. طيب ايه تاني كمان حاجه مهمه جدا؟ بصوا لاحظوا حتى كلمه شير بتتكرر معانا دايما. فكلمه شير اللي هي المشاركه. يعني انا لو بشتغل ستاند الون، ان انا بجهاز كمبيوتر لوحدي وانا مش داخل ضمن الشبكه، عشان انقل بقى لزميل ليا جنب مني اي حاجه من الحاجات اللي فاتت دي، يبقى اخد منه مثلا ايميل او هو ياخد مني بتاع ده ايميل، لا مش هينفع. لازم ابقى داخل شير، مشاركه معاه في داخل هذه الشبكه. طيب الفايده الثالثه هنا بيقول لي ايه؟ بيقول لي شير فايلز اند داتا، ودي حاجه مهمه جدا. انا النهارده قاعد على الجهاز بتاعي، وانا مثلا الاتش ار بتاع الشركه اللي هو الهيومن ريسورسز او المدير الموارد البشريه. طيب ما هو المفترض ان في تحت ايده برضه موظفين بيشتغلوا في الموارد البشريه. في الحاله دي ممكن جدا ابعت لهم ملفات وهم يبعتوا لي ملفات، او انا اطلع على الملفات اللي موجوده على الاجهزه بتاعتهم، وهم يطلعوا على ملفات موجوده عندي على الاجهزه بتاعتي. تمام؟ فدي بنسميها مشاركه الملفات والمعلومات، ودي طبعا من اهم فوائد الشبكات. ليه؟ لان زمان لما ما كانش فيه شبكات كنا بنضطر ان احنا نعمل ايه؟ لا، اخد الحاجه اللي انا عايزها دي، يعني عايز انقل ملف لزميل ليا في الشركه، بضطر ان انا اجيب بقى وسيط تخزين خارجي. يعني مثلا فلاش ميموري، كان في زمان ديسكات صغيره كده اللي هي ال5 وربع وال3 ونص والحاجات دي كلها، كنت بقدر انقل عليها. لكن بعد كده لما بقت موضوع الشبكات دوت موجود عندي، وعلى فكره خلي بالكم برضو ان الشبكات ممكن جدا يا اما تبقى وايرز، يعني مرتبطه مع بعضها باسلاك، او انها وايرلس. وايرلس يعني ايه؟ بدون اسلاك، وهنبقى نشرح الكلام ده بعد كده. طيب ايه تاني من الفوائد اللي موجوده عندنا؟ اللي هي شير بروجرامز. شير بروجرامز او مشاركه البرامج دي. يعني ممكن جدا برنامج مثلا زي برنامج الوورد، ما انا مش لازم اخد برنامج الوورد ده واحطه على جميع الاجهزه اللي موجوده داخل المدرسه، لا، انا ممكن جدا احطه على سيرفر وكل الناس تستخدم البرنامج. خلي بالكم يا جماعه، زي ما احنا قلنا قبل كده، الابلكيشن ده او البرنامج ده ينتج عنه ايه؟ ينتج عنه فايلز اللي احنا قلنا عليها دي. الفايلز دي او الملفات دي، تمام، بتنتج عن البرنامج. فمش لازم البرنامج يبقى موجود اوريدي عندي على الجهاز، ممكن جدا يبقى على جهاز سيرفر، واقدر ان انا اشغل منه برنامج الوورد، وزميلي برضو يشغل برنامج الوورد، وكل واحد ينتج الفايلز اللي هو عايزها. طيب بعد كده اللي هي طبعا الاونلاين جيمز، ودي طبعا موجوده تقريبا في يعني كل البيوت، ان ممكن جدا داخل البيت ممكن جدا يبقى فيه نتورك. النتورك دي الولاد الصغيرين بيبتدوا يعملوا مشاركه للجيمز. ابسط مثال طبعا اللي هو مثلا لعبه الفيفا دي، او اللي هي الكوره، تمام، دي ممكن جدا عن طريق ان انا ممكن جدا تبقى موجوده على الجهاز عندي وموجوده على جهاز اخويا مثلا، او حتى بقيه افراد الاسره. ممكن جدا يبتدوا هم كل اثنين يلعبوا بعض، او ممكن جدا تبقى جيمز فيها اكتر من شخص، يتعمل فريقين وهكذا. وده طبعا برضو موجود في السايبرز المنتشره، ان الولاد الصغيرين بيروحوا يقعدوا هناك ويبتدوا يلعبوا بعض فريقين ضد بعض. طيب يبقى اذا دي الخمس فوائد بتوع الشبكات، او المزايا بتاعه الشبكات. طيب هنبتدي نخش بقى في انواع الشبكات اللي احنا قلناها قبل كده. اول نوع عندنا اللي هو الشبكه المحليه، اللي هي اللي هي اللان. اللان اختصار لايه يا جماعه؟ اختصار لكلمه لوكال اريا نتورك، شبكه عمل محليه. دي تطلق على ايه يا جماعه؟ تطلق على مدرسه مثلا، يبقى نطاق جغرافي صغير بيتعمل فيه نتورك، شبكه.
جهاز عند المدير بقى، المدير او مديره المدرسه، ومثلا اجهزه بقى مع الكنترول اللي هو المكان اللي بيعملوا فيه الدرجات، مع الخدمات، مع المدرسين، كل واحد على حسب التخصص بتاعه. ممكن البنك نفس الحكايه، لوكال اريا نتورك. تمام. طيب اللوكال اريا نتورك دي بيبقى موجوده بهذا الشكل، موجود قدامنا في سيرفر اهو موجود قدامنا. السيرفر ده مربوط عن طريق الهب او السويتش، تمام، بكل الاجهزه اللي موجوده عندنا في البنك او المدرسه. طبعا زي ما انتم شايفين كده، في برينتر مثلا الكل ممكن يطبع عليها على البرينتر، في السكانر، السكانر ده تمام، لا هو ده اسف، ده مش سكانر، ده راوتر. يعني ممكن جدا يبقى في سكانر موجود عندنا هنا مثلا داخل الشبكه برضو، كل الاجهزه تستفيد منين؟ من السكانر ده. طيب السيرفر ده زي ما قلنا قبل كده، ده اللي هو الخادم. الاجهزه دي كلها بترمي الداتا على مين؟ على السيرفر. طيب ممكن جدا الداتا بتاعت الجهاز ده لما يحطها على السيرفر، الجهاز الثاني اللي هو رقم 2 ده يستفيد منها ويطلع منها انفورميشن، يطلع منها معلومات وهكذا. بس طبعا الكلام ده بيبقى كل الكلام ده معمول، بيبقى فيه ادمنستريتور، في مدير للشبكه دي كلها، بيقعد مع المدير ويقعد يقول له بقى ده مهمته كذا ومسموح ليه يبص على كذا وما يشوفش كذا. طبعا كل الكلام ده اللي هو الادمنستريتور او مدير الشبكه، هو بقى اللي بيخش في السوفت وير ويبتدي يحدد. ممكن جدا الجهاز ده لا ما يطبعش على البرينتر، لا الجهاز ده ادي على فكره دي يا جماعه اللي هي الانترنت، شبكه الانترنت عن طريق الراوتر مديه السيرفر، والسيرفر بيدي الاجهزه كلها. طب ممكن لا انا الجهاز ده مش عايز يخش على الانترنت، خلاص ما يخشش. طب بقيه الاجهزه لا يخشوا. مين اللي بيعمل الكلام ده؟ اللي هو السيستم ادمنستريتور او المدير الشبكه. طبعا ما بيعملهاش طبعا سوري يعني من مزاجه، لكن المفترض ان هو بيقعد مع مدير المكان دوت، مدير البنك، مدير المدرسه، وات ايفر، بيبقى طبعا بيحدد له ده يعرف ايه او يشوف ايه، وده ما يشوفش ايه، وده يعدل في ايه وما يعدلش في ايه، والكلام ده كله. الكلام ده كله بيبقى داخل اللان او اللوكال اريا نتورك. طيب في اللوكال اريا نتورك بيقول لي هنا a network that links computer، النتورك الشبكه اللي بتربط الكمبيوتر in single set، يعني مكان مفرد، or location او مكان location يعني is covers only a relative small geographical area، بتغطي مساحه جغرافيه صغيره. زي ما قلت لحضراتكم، بنك، مدرسه، مؤسسه كبيره، تمام، بس يبقى داخلها الشبكه بتاعتها دي. يعني ايه برضو شبكه محليه؟ يعني النهارده نخلي بالنا، مثلا مثلا بنك زي بنك مصر، في كام فرع؟ هنقول مثلا 100. كل فرع ده عنده الشبكه اللي هي اللان بتاعته، اللي هي اللوكال اريا نتورك داخل البنك. يبقى زي ما قلنا يا جماعه ان لما يبقى عندي اكتر من شبكه لان اللي هي لوكال اريا نتورك، شبكه عمل محليه، زي ما قلنا عندنا اكتر من فرع للبنك. يعني بنك مصر ليه اكتر من فرع، كل فرع فيه شبكه عمل محليه، الشبكه بتاعته هو. طيب الشبكات دي كلها بتاعت الافرع كلها لا تتربط في شبكه واحده، دي بتسمى بقى الشبكه واسعه النطاق او الوايد اريا نتورك. طبعا الحروف الاولى اللي هي WA و N، وايد اريا نتورك. بيقول لي هنا a network that links computers in different cities. ممكن جدا تبقى في اكتر من مدينه، فرع المنصوره، فرع القاهره، فرع الجيزه، or countries او ممكن بلاد حتى، by using the public communication اللي هي تليفون سيستم. ممكن جدا عن طريق الشبكات طبعا بتاعت الخطوط التليفون. يعني برضو لازم نبقى احنا عارفين يا جماعه ان شبكه ان خطوط التليفون زي ما الانترنت ممكن جدا تنقل الداتا نفسها. يعني جوه تبقى الافرع بتاعت بنك مصر مربوطه بخطوط تليفون، خطوط التليفون دي مش لازم يبقى عليها انترنت،
لكن ممكن جدا من خلالها ابتدى المقر الرئيسي بتاع بنك مصر يبتدي يجمع من الايه بقيه الشبكات الاخرى. طيب زي ما شفنا كده ادي الشكل اهو. طيب احنا عندنا ايه ده ايه كده، هنا في ايه لان، في شبكه عمل محليه اهي، ودي في شبكه عمل محليه تانية، دي بتاعه مثلا بنك مصر فرع الجيزه، ده بتاع شبكه بنك مصر فرع الزيتون، بنك مصر فرع مدينه نصر. كل الكلام ده مربوط فين؟ في الوان اللي هي وايد اريا نتورك. طيب في النص اهي الشبكه دي اللي بتاع الشبكه دي اللي هي شبكه بقى مين؟ الفرع الرئيسي. شبكه الفرع الرئيسي كل الافرع بتصب فيها، بحيث ان الفرع الرئيسي ده في الاخر خالص لما ياخد الداتا من الافرع بتاعه البنوك كلها يبتدي ايه؟ يقول احنا والله رصيد بنك مصر النهارده قد كده، في دولار قد كده، في مصري قد كده، في عمله كذا قد كده، في الكلام ده كله. لان في النهايه بنك مصر مربوط مثلا بالبنك المركزي، فالبنك المركزي بيبقى عارف البنوك كلها فيها ايه. يبقى اذا النهارده بس عشان ما نوسعش الموضوع، احنا اهم شبكتين عندنا، نوعين من الشبكات، اللي هو الشبكه اللان والوان. قلنا اللان دي اللي هي ايه؟ شبكه عمل محدوده في الجغرافيا، يعني ليها في منطقه بس، حته صغيره، تمام. ويبقى النهارده لما يبقى عندي اكتر من لان، في النهايه لما يجتمعوا مع بعض يعملوا ايه؟ شبكه اللي هي الوان، او شبكه واسعه النطاق، او الشبكه العريضه زي ما بيقولوا عليه. طيب ازاي بقى نستفيد من الايه؟ الشبكات. طيب بيقول لي هنا اول استفاده هي ايه؟ كان only be accessed by authorized members of an organization. مش كل واحد مثلا، يعني الشبكه دي نفترض انها مثلا وايرلس، فبالتالي ممكن جدا وانا ماشي في الشارع القط الشبكه. يعني ممكن جدا وانت قاعد في البيت تلقط شبكه في شقه جنب منك، لكن هل الشبكه دي تخش عليها؟ لا. ليه؟ لان بيبقى في اكونت معمول، اكونت حساب. انت عارف اسم الشبكه، هتيجي تخش هيقول لك اديني ايه؟ الباسورد. طب هتيجي تحط الباسورد؟ لا طبعا، ما انت مش عارفها، فبالتالي مش هتقدر تخش. يبقى اذا النهارده ميزه الشبكات انها هتسمح بس للاوثورايزد ممبرز، اللي هم مين؟ الاعضاء المصرح ليهم ان هم يخشوا ويستفيدوا من هذا الكلام. طيب ايه تاني كمان؟ ان ايه؟ كمبيوتر ورك جروب انيبل فايلز برينترز. يبقى برضو زي ما احنا قلنا ممكن جدا المجموعات العمل اللي موجودة في داخل هذا المكان ممكن جدا تتبادل الملفات، وتقدر تطبع على البرينترز، وتقدر تستخدم الابليكيشن والديسك ستورج. تو شيرد. ايه بقى الديسك ستورج دي اللي احنا ما قلناش عليها؟ اللي هي وحدات التخزين. الله، يعني ممكن جدا ابقى انا زميلي جنب مني، الموظف اللي جنب مني الهارد ديسك بتاعي اتملى. طب انا محتاج سبيس، محتاج مساحه. ممكن جدا يجي الاي تي بتاع هذا المكان، تمام، ويديني مثلا جزء من الهارد ديسك بتاع الموظف اللي جنب مني، اقدر احط عليه الداتا بتاعتي مؤقتا لحين ما. دي من ضمن فوائد الشبكات، ان هقدر ابعت له الملفات دي من غير وسيط تخزين. يعني مش هبقى معايا فلاشه ولا كمان ده، لا خالص، انا هبعتها له بس تتحط فين؟ في الحته اللي اتحجزت باسمي عنده، لحد ما اللي عندي الهارد ديسك بتاعي اقدر افضي منه جزء وارجع ارجع تاني الداتا اللي انا ايه؟ حطيتها عند زميلي. طيب كويس قوي. عندنا ايه تاني كمان؟ large data files can be transferred between computers using a LAN. ممكن جدا الملفات اللي هي حجمها كبير، خلي بالكم يا جماعه، في ملفات بيبقى حجمها كبير، وخاصه زي ما احنا قلنا قبل كده الملفات اللي فيها جرافيكس واللي فيها فيديو او مالتي ميديا. يعني ده بيستلزم ان انا يبقى ايه؟ في داخل الشبكه اللان بتاعتي اقدر ان انا ايه؟ انقل. زي كده بالظبط يا جماعه، مثلا ما بيبقى في البيت ممكن جدا استفيد من شبكه الانترنت، وعن طريق الواتساب ابعت ملفات فيها جرافيك وفيديو، بس طبعا بتبقى محدوده، يعني ما بتبقاش كبيره قوي. طيب
بكده نبقى احنا خلصنا الحلقة السادسة من تكنولوجيا المعلومات، وأرجو أن حضراتكم تكونوا استفدتم منها، وأرجو أن حضراتكم تعملوا اشتراك في القناة عشان نقدر يوصل لكم كل جديد، ونسعد دائما بلقائكم، وشكرا لحسن استماعكم، والسلام عليكم.